رايحين بوتيكات ونسوي انا وتوتا makeup tutorial سريع. انا حاطه ميك اب انا عشان اوريكم ال 5 minute makeup. نسوي ال makeup tutorial. والله طلع لك ريش. انت تعطيني. شو انا كل يوم احط لك من المعرض. المهم هذا الميك اب اللي راح نحطه، شلون تحطون ميك اب 5 دقائق، لان انا ميك ابي بالضبط 5 دقائق. اذا كثرتي راح اقص ايدك اقطعهم، سامعين ولا؟ okay. يلا. خلاص. اشتغلي عدل ها. خلاص ناني ثاني. اشتغلي عدل الاطراق اللي يجي. ما تحب صف. ايش فيش معصبة انت؟ اول واخر مره. غيروا لي هذا ال makeup artist دي، غيروا غيروا. غيروا لي الزبونه هذه، انا ما أبغى. غيروها. لا، يلا. ما أبغى، غيروها. والله. غيروها غيروها، يلا. لا. ياسمين طيريها يلا. لا حرام، يلا يلا نبي عندي، لا عندي. شعري صاير وايد حلو. خلصنا الحين ميك اب. ايش فيه؟ هذا ابو 5 minute. تسلم ايدك توتو. حبيبتي. 5 دقايق وانتم خالصين وطالعين. نشوفكم بالفيديو ان شاء الله. الله الله الله. الله على هالثلاثي المرح.